السلام عليكم public les fans، معكم الكازاوي خالد، خبير السيارات امبا. الموضوع ديالنا اليوم غنهضروا على الكونغو رونو 2017، 2015، 2019. دابا ال public و les fans، بكل صراحة حنا كنتكلموا بلغه الصنعة والمهنه، ومارسنا المهنة راه 45 عام وما يزيد. بكل صراحه، راه ملي كنقول لكم cette technique n'est pas donnée à tout le monde، هاد المهارات راه عند الحريفيه، مهنيين قلال. دابا غنتكلموا، l'objectif ديالي هو نصارح ال public وجميع المدن المغربية بلغه المهنة وصراحة المهنة كحريفي مهن، واحترامات المهنيين جميع المدن المغربيه. تحية للحرفيين والمهنيين جميع المدن المغربية والجاليه المغربيه. دابا هاد رونو كونغو 2015، 2017، 2019، شنو هما السلبيات؟ راه هذا هو المشكل. الاخوان والاخوات وشباب والشابات ورجال ونسوان، الناس، الخبير راه كيشرح لكم بكل صراحة كمهني وفخور بها انه ولد ال métier. وكاين شي بعض راه ما كنتهضموش لهم، ماشي مشكل، الله يهديهم. حنا كنهضروا بلغه المهنة كصناعيين، كحرفيين، وفخورين بالمهنه وعاطين la valeur للمهنه، والمهنه عاطينا la valeur مع ال public و les fans. دابا هذوك الناس اللي كيهضروا عشوائي وهضرة قهاوي وهضرة الشارع، راه ما عارف والو مسكين هذاك، غير كيسمع. انا نقول لكم السلبي والايجابي ديال الرونو كونغو اللي سموها البقره. هما les ingénieurs فرنسا قراو حتى حفاو وصنعوا سيارة سموها voiture رونو كونغو 2015، 2016، 2017، 2019. انا غادي نعطيكم السلبي ديال هذا. شنو هو السلبي ديالها؟ هي الرونو كونغو كما كيقولوا لها هما البقره، الله يسمع عليهم، انا ما كنبغيش نهضر بهذا المصطلح. هي محدوره، كتقبط يديك بجوج غادي مسافر. غير هي ايجابيه. انا غادي نعطيكم كخبير ومهني، كنعطيكم شي حاجة valable. كاين اللي كيقول لي كتاكل المازوت، راه ما كتاكلش المازوت. ارفع موتور في الرونو كونغو فيها ال HD. HD راه كتعرفوه، كاين في TP، كاين في سيتروين بيرلانغو، كاين في النيمو سيتروين، كاين في جميع السيارات اللي كيتمونطا ليها الموتور ال HD 1.6. ال HD راه économique و tirage، هادي من جهه. هاد السيد اللي يتكلم راه ما كتيريج ولا ما هذاك راه غلط. ال HD ما كياكلش المازوت. انا كحريفي وكمهني، وانا ركبت على هاد السيارة وسافرت بهاد السياره، économique، كنقولها لكم، ثقوا بيا، انا خبير ومهني. هذه من جهه. السلبي، عندها جوج سلبيات، ولكن هما بالنسبة لينا حنا كحريفي ومهني، انا غنشرح لكم. محدوره، كتقبط بيديك. وعلاش؟ حيت هي في descente ولا داك الشيء كتطلع بال accélérateur، يعني ال descente كتطلع بال accélérateur حيت هي محدوره من القدام. ولكن راها طوموبيل magnifique. واللي بغى العامره، انا كنعطيكم الموديل ديال العامره: 2017 نص عماره، 2019 عامره، باش تعرفوا. ال double coulisse، عندها جوج بيبان سكه، هذه هي ال double coulisse، ستة بيبان كما كنقولوا بالمصطلح المغربي الدارجه. كيقول لها شحال عندها من باب؟ عندها ستة بيبان. هذا كتسمى سيارة double coulisse، هي عندها ستة بيبان. هذه 2019 عامره، كيكون عندها jantes l'aluminium، double coulisse، les options كاملين فيها، ال climat، direction multifonction بهذه اللغة الفرنسيه. direction multifonction هو ال direction اللي فيه les options عامره، حيت راه كاينين الناس كنهضروا، كاين ناس اميين، ما الا غتقول له direction multifonction ما غيفهمهاش. او ما كنقولوا له l'animateur ديال الموتور، كيكون فيها régulateur ديال الراديو، ديال الارباك، ديال هذا هو ال direction اللي كيكون عامر فيه les touches. سيارة double coulisse عامره، les options كلشي électrique، جاج. Jointe l'aluminium، moteur ال HD. هذه الرونو كونغو، عقلوا عليها، خذوها. الناس اللي كيديروا التجارة واللي كيديروا العائلة راه مزيانه، حيت علاش؟ انا سافرت بها وصقت هذيك السياره، عرفت الايجابي ديالها. charger البرميل زيت زيتون في الطريق، ضرب، ما تخافش. الدوكير لا، داسيا دوكير 2017 2019، الا chargيتي عليها البرميل تاع الزيت ولا الزيتون كتشد بها 120، كتولي تلعب freinage من اللور. هو السلبي عند الدوكير. ما الدوكير مزيانه للعائله، هي اللي عنده شي مطبعة ولا مكتبه. ديما كنتكلم لكم على الدوكير، وغادي نزيدو نتكلموا على الميغان 3. كيسولوني ال public، الميغان 3 كاينه في 2013 2012، غير قلبوا، راه زوينه، magnifique و confort، راه العامره 2013 والفوق. ما تكونش كسيده، ما يكونش موتور مهلوك. واللي بغاها وكان انا راه عندي سيارة غنلوحها لكم اليوم ان شاء الله في اليوتيوب والفيسبوك. راه عندي موديل 2013، jointe l'aluminium، من العامرات، première main، carte grise، ماشي عند التاجر. هذه سيارة magnifique، راه مزيانه و confort، وفيها الموتور ديال دوستر وديال الدوكر، هادو موتور واحد اللي في ميغان 3. واللي بغاها راه التليفون ديالي 0701 77 40 32. ونزيدو ندخلو للسيارة الثالثه. الناس اللي كيهضروا على الاوبيل استرا، عفوا، الاوبيل استرا ال pièces ديالها قليل وغالي. بكل صراحه، هي راه سيارة magnifique، ولكن الا كان الموديل وكانت نقية وباقا مزيانه، اللي معشوق فيها يديرها، ماشي مشكل. غير هي راه ال pièces شوية غالي وقليل، هذه من جهه. والناس اللي كيبغيو الاوبل استرا 2006 2007 2008، فيها moteur sixième 115 ديال الجولف 4 و sixième 130، الا كاين فيها هذا الموتور مزيان خذوها. غير مقلبوا، اللي ما عرفش يقلب يعيط ليا. راه كاين اللي كتكون بدقوقه، كاين اللي كتكون هذه، بكل صراحه. هذه من جهه. السيكات، الناس كيسولوا على السيكات. السيكات هي فيها ال moteur ال HD، غير هي الماسكا وان كله ميكا. بكل صراحه، انا كحريفي ومهني راه كنهضر معكم باللغة كمهني، ك bon qualifié في la tôlerie، حيت حنا اللي كنصنعوا الطوموبيل، كنخدموها وكنمارسوا الحرفه. راه ماشي بحال واحد بارك في القهوة وما عارفش المهنه، غير كيسمع وكيبقى يهضر. اخي، اختي، بقاوش تتبعوا الهضرة ديال الشارع وديال المقاهي. عندنا من عند حرفي كمهني مرحبا. راه دوك الناس يبعدوا من التكنولوجيا. حنا راه كلينا على من صغرنا، دخلنا صغار كلينا على العصا. راه professionnel ب l'âton راه صعيب من l'ingénieur. l'ingénieur راه ستيلو الورقة وناقص خبريا، ولكن مول l'âton راه professionnel وكيمارس وكيخدم وكيمارس الادوات وكيعرف ال mécanisme ديال السياره. راه 45 عام راه ما سهلاش. الناس ما عارفينش واحد الميدان، يبعدوا منها. كاين الناس اللي متبعين التجارة ديال الخضار ولا ديال البقر ولا ديال الغنم، يبعدوا من التكنولوجيا، ما كيعرفش لها. غير الا قلت ليه ال repère ديال السيارة ما غيعرفوش، la chaîne ال repère ديالها ما غيعرفوش، وكيبقى يهضروا: لا هذه كتاكل مازوت. باش عرفتيها كتاكل مازوت؟ شريتيها، سييتيها، قلبتيها، عندك شي خبره؟ بعدوا من ال pôle ديال السيارات. راه كمهنيين وحرفيين ومارسنا وعندنا l'expérience، ماشي كنفتخروا، كنصحوا ال public les pannes. راه دوك الشميت اللي كيضحكوا عليكم ويديو لكم فلوسكم راه ما نخليهم. انا كمهني وكحريفي كنخافوا الله. اي واحد شريت له راه كتشاهدوني في القناة ديال فيسبوك واليوتيوب، كنشري الناس راه كتشاهدوني. هذوك الناس كون ما عندهم في الثقة ما يجوش عندي، حيت عارفيني حريفي وصنايعي وكنشري بالثقه. ومرحبا، وجميع المدن المغربية وال public. راه ملي كنقولوا cette technique n'est pas donnée à tout le monde، راه كنقولها valable. وكنشكركم وفخور بكم على الدعم ديالكم، ودائما j'aime، abonner، وثيقوا في الكازاوي. عيطوا ليا نشري لكم. راه الا ما جيتش وحضرت راه ما نقدرش نعطيك على التصاور، ان ضروري انا حريفي ومهني. ملي كنسوق هذيك السياره.